أول ظهور لأنانت أمباني وزوجته بعد أخبار انفصالهما بسبب الشخير، فيديو مسرب إلى العلن. تصدر اسم أنانت أمباني وراديكا ميرشانت محركات البحث وترند بعد أن انتشرت أخبار تفيد بانفصالهما بعد شهرين على زواجهما. وفي تفاصيل جديدة، أظهرت مقاطع فيديو جديدة جرى تداولها عبر شبكات التواصل الاجتماعي خلال الساعات الماضية الثنائي أنانت أمباني وزوجته راديكا ميرشانت في قمة التناغم مع بعضهما وسط شائعات انفصالهما التي غزت السوشيال ميديا مؤخراً. الفيديوهات التقطت لصاحبي أضخم حفل زفاف على مستوى العالم من رحلتهما إلى بنما، وأطلت راديكا بقميص بسيط وبنطال رياضي مثل ما فعل زوجها أنانت الذي ارتدى ملابس بسيطة كذلك. ووفق ما أفادت وسائل إعلام هندية، تأتي رحلة راديكا وزوجها الابن الأصغر للملياردير ورجل الأعمال الهندي موكيش أمباني ونيتا أمباني ضمن شهر العسل، وسافرا إلى الدولة الواقعة في أمريكا الوسطى. وتظهر صور أخرى متداولة الثنائي يتجولان في شوارع بنما ويلتقطان صورا مع المعجبين الذين سارعوا إلى الاقتراب منهما بغية التقاط الصور. وتأتي هذه الرحلة وسط شائعات انفصالهما التي غزت السوشيال ميديا. هذا وكان قد انتشر على مواقع التواصل الاجتماعي في الأيام القليلة الماضية أخبار تفيد عن طلاق الثنائي الهندي اللذان حريصا على إقامة أغلى زفاف في التاريخ، والسبب يعود لشخيره بصوت عال بعد زيادة وزنه. يذكر أن زفاف الثنائي أنانت وراديكا كان قد أقيم على مدار 4 أيام بعد 7 أشهر من الاحتفالات المستمرة، وحضر الاحتفالات الكبيرة في يوليو عدد من النجوم. وفي خطوة لافتة، قدم الملياردير الهندي أنانت أمباني ساعات باهظة الثمن للذين حضروا حفل زفافه الشهير، الأمر الذي أدى إلى استغراب الكثير من الناس حول العالم. وتتميز الساعة بعلبة من الذهب الوردي عيار 18 قيراط وظهر من كريستال الياقوت، وكان قد تم إرسال دعوات حفل الزفاف في صندوق أحمر مزخرف يحتوي على معبد فضي وهدايا وشال بشمين المصنوع يدويا، وتقدر تكلفة كل دعوة بحوالي 7000 جنيه استرليني. كما حصل كل ضيف على صناديق تحتوي على مجموعة من الهدايا الفخمة.